Bonjour le EB6. Donc on va continuer chapitre 1, les réactions de certains composés chimiques. La dernière activité, activité 3, conservation de la masse, dans votre livre, page 144. Donc on a parlé de la réaction chimique, حكينا عن réaction chimique, التفاعل الكيميائي. On a dit que lors d'une réaction chimique, des réactifs réagissent ensemble pour donner de nouvelles substances appelées produits. فإذا خلال الرياكسيون شيميك التفاعل الكيميائي عندنا des réactifs substances بيتفاعلوا مع بعضهم اسمهم رياكتيف لحتى يطلعوا لنا شيء جديد بسميهم برودوي. وكيف بكتب الايكواسيون دو رياكسيون شيميك؟ بحط بالبداية الرياكتيف فلاش والبرودوي اللي طلعوا عندي بحطهم après la flèche. فإذا on a vu la réaction entre l'acide والباز. شفنا réaction بين الأسيد والباز بتطلع لنا un sel et de l'eau. Sel le plus haut هن les produits. La réaction entre l'acide et le calcaire بين الأسيد والكالكير بين الأسيد والكلس بتطلع لنا un gaz اللي هو dioxyde de carbone و formation d'un sel وبيطلع عنا un sel. فإذا dioxyde de carbone والsel هن les produits. La réaction entre l'acide, un acide et un métal بين acide والمعدن un métal اللي هن réactifs بتطلع لنا un gaz اللي هو dihydrogène et un sel ou formation d'un sel بيطلع عنا sel. فإذا الديهيدروجين والسل هن اثنيناتهم produits. شفنا كمان réaction de combustion الاشتعال اللي هي combustion d'une substance organique اللي بتصير en présence de dioxygène بوجود ال O2 اللي هو ديوكسيجين. فإذا الرياكتيف سبستانس أورجانيك مع الديوكسيجين بتطلع لنا هيدي الرياكسيون اللي اسمها كومبوستيون اشتعال بتطلع لنا ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2 et de l'eau والO اللي هو ال H2O. فإذا هودي quelques exemples de réactions chimiques. Maintenant, on va parler de la conservation de la masse, المحافظة على الوزن. La masse se conserve-t-elle lors d'une réaction chimique؟ هل الماس خلال الرياكسيون شيميك بتضل هي ذاتها au début و à la fin de la réaction chimique؟ يعني هل الماس دي رياكتيف اللي بيكونوا بالبداية هن ذاتهم بيطلعوا أو هن ذاتها هيدي الماس تطلع égal à la masse des produits اللي بيطلعوا عندي à la fin de la réaction chimique؟ هنشوف. عملوا هيدي الإكسبيريانس أخدوا فينيجر اللي هو أسيد فينيجر الخل اللي هو بيحتوي في بقلبه أسيد هو عبارة عن أسيد حطوه بقلب فيروري بقلب زجاجة بقلب إزازة مثل ما شايفين قدامكم هون وأخدوا بالون حطوا بقلبه une craie يعني طبشورة اللي هي فيها كالكير فيها كلس وعلقوا هيدا البالون أو الأوفرتور دو لا فيروري على الأوفرتور مثل ما شايفين قدامكم. Et ils ont pesé وحطوها على بالانس قاسوا الوزن الماس دي رياكتيف. شو لقوا بالبداية au début de la réaction chimique؟ لقوا انه الماس دي رياكتيف اللي هن الفينيجر الخل اللي هو اسيد والكري اللي هي مثل ما حكينا كالكير فيها كالكير. قاسوا الماس لهودا الرياكتيف لقوا انه الماس دي رياكتيف égal de 132,9 جرام. فإذا ببداية الإكسبيريانس رياكسيون شيميك كان عنا الماس 232,9 جرام. هزوا حركوا البالون ونزلوا الكري بقلب الفينيجر الكري اللي هي كالكير حطوها مع الفينيجر اللي هو أسيد. شو صار في عندي؟ صار في عنا une effervescence فوران و dégagement du dioxyde de carbone qui a gonflé le ballon اللي خلى البالون ينفخ هو الغاز طلع عنا غاز اللي هو ديوكسيد دو كربون. بما انه صار في عندي طلع عندي غاز ديجاجمون دان غاز اللي هو ان نوفو برودوي شيء جديد معناته هون صار في عندي رياكسيون شيميك صار في عندي تفاعل كيميائي بين الكري بين الطبشوره اللي هي فيها كالكير والفينيجر اللي هو اسيد. كمان قاسوا الوزن الماس à la fin de la réaction chimique بنهاية الرياكسيون شيميك لقوا انه الماس دي برودوي اللي طلعوا عندي 232,9 جرام. شو لاحظنا؟ لاحظنا انه الماس دي رياكتيف يعني الماس ببداية الرياكسيون شيميك
égale à la masse des produits. الماس à la fin de réaction chimique اللي هون طلعت عنا 232,9 جرام. فإذا بالبداية يعني الماس دي رياكتيف كان وزنهم 232,9 جرام، والماس دي برودوي اللي هن طلعوا عندي اللي بينوا عندي بآخر الرياكسيون شيميك كمان 232,9 جرام. دونك الماس دي رياكتيف égale masse des produits. منسميها هيدي conservation de la masse. Donc la masse est conservée au cours d'une réaction chimique. خلال الرياكسيون شيميك منحافظ الماس بتضلها هي ذاتها، c'est-à-dire la masse des réactifs égale masse des produits. وزن الرياكتيف بيساوي وزن البرودوي. هيدي منسميها loi de conservation de la masse au cours d'une réaction chimique. فإذا المحافظة على الوزن خلال الرياكسيون شيميك يعني الماس دي رياكتيف بده دايما يساوي الماس دي برودوي. اسمها loi de conservation de la masse.